السلام عليكم، مرحبا بكم في جيك فاكتوري بوان ام. هذه الحلقه الاولى من سلسله الحلقات ديال فوتوشوب من ا حتى زد. بزاف تيتسناو منكم هذه الحلقه، هذه السلسله ديال الحلقات ديال فوتوشوب. علاش؟ حيت ما كاينش شي واحد ما تيعرفش فوتوشوب. اللي ما تيعرفوش سامع به. فوتوشوب هو هذا. فوتوشوب سحر التصاور، تيدير كلشي للتصاور، ما كاينش شي حاجه ما تيديرهاش. فوتوشوب صالد الحديد الا باغي تزيد في الباك، تزيد في البيسابس وتهيب على التيتيز في فيسبوك. فوتوشوب طبيب الجلد الا فيك الحبوب وما عندكش باش تشري البوماده. فوتوشوب دير به الديزاين. فوتوشوب كلشي فوتوشوب داير بحال واحد البوماده تتباع في جامع الفنا في مراكش وفي الهديم في مكناس. بوماده تدير 1000 فرانك ولكن تداوي من جميع الامراض. فوتوشوب نفس الشيء للتصاور، تيدير فيهم اي حاجه. للي عندهم فوتوشوب، هاد لا فيرسيون هادي اللي غنخدموا عليها لا فيرسيون سي اخر فيرسيون كرياتيف كلاود. اللي عندهم هاد لا فيرسيون طون ميو، اللي عندهم لا فيرسيون سي اس 6 راه بحال. اللي عندهم سي اس 5 ولا سي اس 4 راه ما كاينش شي ديفيرونس كبيره في الخدمه من غير لي زوتي جداد اللي زادوا وشويه ديال لا 3 دي. الاخرين اللي ما عندهمش فوتوشوب انا غنوريكم كيديروا تاخذوه. تمشيو لو سيت ادوب. فهادي ديال ادوب اي دي غنحطو لكم بلا ما تحمق راسك تحفظ هاد اللوليان هذا، راه غنحطوه لكم في الاخر د لا فيديو. وغديروا انكم فو نافي با داي دي ادوب، وغتكريو كونت هنايا. هنا تنكريو لاي دي ادوب. هاد لاي دي ادوب تقدروا تاخذوا بها دي فيرسيون غراتويت ديال فوتوشوب ديال 30 يوم. يلا ادوب يلا. ادوب بغات تعكس معنا اليوم في هاد لاي دي هادي. مازال ما وصل والو. يلا ادوب، راه الناس تيتسناو، ما تبقاش داير لنا النهار كامل هنايا. المهم نتوما شفتوا البروسيسوس دانسكريبسيون، غنمشيو دابا نيشان لاباج ديال التيليشارجمون. نعم، حيت غيكون عندكم لاي دي ديالكم نيشان تقدروا تيليشارجيوها من هنا. قبل ما تيليشارجيو هاد لا فيرسيون هادي ديال فوتوشوب سي سي، تاكدوا انكم عندكم في البيسي ديالكم هاد لي كاركتيرستيك تكنيك. خصو يكون فيه على الاقل 1 جيجا دو رام. من الاحسن يكون يا اي 3 يا اي 5 يا اي 7. 1 جيجا دو رام راه المينيموم، هذاك من الاحسن يكون 4 جيجا. بور لي فيرسيون الاخرين ديال فوتوشوب ديال سي اس 4 ولا سي اس 5 ماشي مشكله، واخا يكون عندك في البي سي فيه غير 1 جيجا ولا دو تيخدم مزيان. اما هذا ديال السي سي تيطلب بزاف ديال لا رام، واكثر الا غتخدم شي خدامي تيكونوا لي فوتو فيهم كبار ولا فيهم لي كالك بزاف، تيطلب حتى لا كارت غرافيك بزاف. دونك في هذه السلسله ديال الحلقات ديال فوتوشوب غندوزو على كلشي. غنشوفوا لا سيليكسيون ديماج، غنشوفوا لي كالك كاملين لاش تيصلاحوا، غنشوفوا لي ستيل دو كالك هادو اللي تتشوفوا هنايا. غنشوفوا لي زوتي كاملين لاش تيصلاحوا، غنديروا دي تي بي، غنديروا دي كرياسيون، دي فوتو مونتاج، غنشوفوا الماكياج، غنشوفوا
كلشي، ما كاينش شي حاجه ما غنشوفوهاش، غتخرج من فوتوشوب من ا حتى زد. دونك موعدنا في الحلقات الجايين، كل حلقه غنشوفوا فيها في الاول غنبداو بلي زوتي كل واحد لاش تيصلح، من بعد غنشوفوا التكست، لي ستيل دو تكست، غنشوفوا لي ستيل دو كارت، لي ستيل دو فيلتر. كلشي غنحاولوا في كل تي بي غنحاولوا نمجوا ما امكن ديال لي زوتي وتشوفوا التفاعل ديالهم كي داير، ومن بعد غنبقاو نخدموا على دي كرياسيون من ا حتى زد. دونك شكرا للمتابعه، وموعدنا في الحلقات الجايين ديال السلسله ديال فوتوشوب من ا حتى زد.